والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأهل بيته وذريته وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أولا وآخرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آپ حضرات کے سامنے اللہ رب العالمین کی لارے پاک قرآن مجید اس میں پارہ نمبر 15 اور سورت بنی اسرائیل اس کی 2 آیات مبارکہ آپ حضرات کے سامنے. یہ جو پروگرام اور یہ جو محفل ہے اس کا نقطۂ لباب اور خلاصہ